السلام عليكم، معكم خوكم الشرقي ساروتي. اليوم عندنا في بن سليمان جوج ديال الناس مخاصمين، قلنا علاش لا ما نديروش اليد في اليد ونصالحوا هاد الناس. اييه، صداع فيه غير المشاكل، والخير فاش في الانسان يتصالح مع بعضياته. اليوم غيحضروا معنا جوج ديال الفنانة وغيمشيو باش غنصالحوا هاد جوج ديال الناس، لان سميتهم تبارك الله كبيرة ومعروفة على الصعيد الوطني، وعيب وعار يبقاو مخاصمين لينا. هاد الناس عزاز على قلوبنا بجوج. اجيو معنا باش تشوفوا شكون اللي مخاصمين وكيفاش غنصالحهم. يلا اجيو معنا. بنادم كبروا مرادي. شكون عندكم؟ هذا با جواد وبا مهيون. اليوم غيمشيو معنا باش غنصالحوا واحد الناس، هادو ماشي هما اللي مخاصمين، غنمشيو نصالحوا حنا واحد الناس. ياك تصلح فيها الخير؟ فيها الخير. يلا على بركة الله، يلا وسامح كريم، يلا. الفنان ديالنا الكبير جاو. واهلي اوي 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 اوي، مرحبا، والله الا مرحبا، والله الا ميات مرحبا. اوي اوي، نهار زين هذا. الله يبارك فيك. والله الا نهار زين هذا، نهار زين. مرحبا مرحبا بالشريف والفنان ديالنا الكبير، مرحبا بك، مرحبا بالطريق اللي جابتك. والله الا مرحبا، والله الا مرحبا. سي الشرقي، نهار كبير، نهار كبير هذا، والله الا نهار كبير هذا اللي جيتو، والله الا نهار كبير هذا اللي جيتو فيه. والله الا مرحبا مرحبا، والله الا ميات مرحبا، والله الا ميات مرحبا. ايمن سلطان الحمد لله بصم الاسم ديالو في الساحة الوطنية المغربية بالابداعات ديالو، بالاجتهاد ديالو. كان واحد ديو ما بينه وبين الشرقي حنيف ديال عبيدة الله، حاول يدير مجموعة ديالو بوحدو. يعني ملي كدير مجموعة بوحدك ماشي هذا خصام ولا نزاع ولا هذا يعني، ولكن باقا العلاقة الحمد لله يعني بخير وعلى خير دائما. ياك ايوا سي ايمن، كاين شي جديد ان شاء الله؟ ان شاء الله الجديد غتشوفوا ان شاء الله. يعني العلاقة ديالك مع الشرقي ديما ديما بخير؟ مزيان. عادي. عادي، ما كاينش. كيما قلتي انا كدرت المجموعة ديالي، خدمت شوية لراسي، وعاوتاني حنا عاوتاني غنتجمعوا. غتلاقاو ان شاء الله. نتلاقاو عاوتاني وبقى غير تبقى غير. برافو عليك، الله يكمل عليكم بالخير بجوج، تبارك الله عليك. السلام عليكم، معكم الفنان محمد معول، ومعنا الشرقي الفنان القديم ديال عبيدات الرماق اللي شناه مع البويشر الله يرحمه، ومع الاولين الحريفيه الاولين، ومعنا السي الشرقي الساروتي الممثل ديالنا، ومعنا جواد السايح الممثل ديالنا. غنقول واحد الكلمة، ومعنا الشرفة، ها هما جالسين الناس هنا، الشرفة والناس ديال الدوار، ومجموعين وفرحانين ومشاركين الطعام. وهاد العادات والتقاليد هي اللي كانت خاصنا حنا خصنا نحافظوا عليها، هاد التراث والبنه والمحنه والعيد عيد والعادات والتقاليد، هادشي خصنا نحافظوا عليه. السي ايمن سلطان راه دعاو مع الشرفة اليوم ودعوا مع الحريفيه، والله ينجحوا والله يعاونوا، وكنشجعوا الشباب يحافظوا على التراث هذا، لان راه الدم ديالنا كيسري فيه. الله الوطن الملك، السلم السلام، التسامح الديني، وعاش الملك، وتبارك الله عليكم، شكرا. ملي كان البشير الله يرحمه كان كيغني، كان واحد الاحترام كبير بيناتكم، voilà voilà voilà. ما كنتوش غدا تهزوا فيه الراس. ابدا وليدي ابدا. ديما ملي كنقولوا بن سليمان كان معروفة بعبيدة رما وبالرفيسه الزياديه وبالقانص وبالتبوريده، يعني عندنا واحد التراث زوين الحمد لله. اش غتقول لهاد الناس؟ واش شي كلمة من عندك الحاج ديالنا وعزه، شي كلمة لهاد الناس الوليدات لا اللي طالعين ولا اللي قدام ولا هذا، شي كلمة بغيتك تقولها اليوم من عندك انت راه واحد المرجع، انت ان شاء مدرسه. الله. وديروا يديكم وليدي، وديروا يديكم، والله يصوبها يجمع. يا ربي امين. والله يعطيكم ويغنيكم. امين. العبد ما يتصرفش عليكم. امين. والله يعطيكم الخيرات. امين. وفي ديوركم. امين. ويجعل البركة وفي بهايمكم. آمين. وفي ولادكم. امين. وفي جميع. والله يصلح جمعكم ما يكونش فيه ابليس. وفاتح الشرقي بغينا ما يخف ما يخاف، بغينا ما يخاف ما يخرف. بغينا كاع الرزق جاي، رحنا راه مرافق معايا شله. الله يعطيه ويغنيه، العبد ما يتصرفش عليه، الله يصرفه من الكون. ملي عقلنا مع هاد الناس هادو، سبحان الله الواحد القهر. هذا المقدم بوعزه، مقدم بوعزه ديال الرمق، هذا من ترى، هذا من عبيدات الرمق القدام اللي كانوا مع البشير الله يرحمه. ودركا عبيدات الرمق هما اللي عندهم القيطون اللي كيحكموا عندهم الرماة في مليله، يعني ديال الرماة ديال العنيبه. كيمشيو عندهم شي دعوه، ما كيمشيو للمخزن لا والو، كيمشيو يدعوا عند هاد الناس. هاد الناس هما اللي كيدعوا عندهم. الصباح كيبنيو القيطون، كيديروا المقراج، كيحطوا الصينيه، كيتم الواحد جايب السكر وكل واش جايب لعندهم ويدعى عند هاد الناس هادو. هادو راهم شرفاء. فالحمد لله ملي هاد اللمة لقينا ناس اللي كانوا بداو مع البشير الله يرحمه، بحال الحاج بوعزه وبزاف اسماء، وبحال السي الشرقي حنيف خليفة البشير. علاش كنقول هاد الكلمه؟ يعني هاد الناس هادو خلاونا بعدا نبقاو عاقلين على البشير الله يرحمه. وكنحيي جميع عبيدات الرمال، ماشي ديال بن سليمان بوحدهم، المغرب كامل، لان هذا تراث زوين، تراث زوين نحافظوا عليه. يعني عيب وعار نتناقشوا في ما هو فني. فالحمد لله ملي كنتلاقاو كنكون مع ايمن، كيسولوه كيقول لي فين هو الشرقي بواك؟ ملي كنتلاقاو مع الشرقي كيقول لي فين هو ذاك الوليد ولدك؟ يعني هذا الشيء زوين ولا زدنا حافظنا عليه وزدنا نديروا اليد في اليد ونخليو هذه السمية تبقى غاديه، لا ديال السي الشرقي ولا ديال السي ايمن ولا ديال عبيدات الرما، كنقولها كاملين. فانا كنقول ديما واحد المثل خويا في الحرفة سيدي، ما عمره ما كان عدويا، لكن اعداء في هذه الحرفة ديال الفن. راه صافي هزنا الماء، ما بقينا نسوا والو. والجميل في هذا الشيء كله هو الشرقي حنيف اليوم قال لك غندير واحد الجمع ديال الخير، ما قصد، قال لك الجمع ديال الخير يكونوا فيه الفنانة كاملين وكاع الناس اللي مداولين بان راه كاين مخاصمين، راه عندهم نقاش ما بيناتهم. قال لك حنا ما كنتخاصموش، حنا دائما دايرين اليد في اليد مع بعضياتنا ودائما خدامين وما عندناش المشكل. مشكلتنا الله يسخر، الله يكمل عليكم بالخير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم رحنا كنقولوا من هنا من الدار ديالي، كنقولوا اليوم رحنا انا وايمن سلطان، راه هو بحال كان ولدي، راه دابا ولدي، راه غادي ينوض عندي دابا. دابا هو فينا هو، راه غادي ينوض عندي، راه كيتسمى ها هو هذا، راه هو ايمن سلطان اللي كانوا نقولوا مخاصم انا وياه، راه حنا ولينا دابا هو ولدي وانا رانا باه، واحتفظنا على التراث. التراث راه هو غادي، انا موراه، هو راه غادي قدامي، وراه غادي بواحد المستقبل كبير. وحنا ان شاء الله الرحمن الرحيم رحنا درنا ليد في ليد، ليد في ليد، والحمد لله. الله يبارك فيك، الله يكبر بكم هذا المجمع الكريم وهذه اللمة اللي دار السي الشرقي. الله يكبر بك السي الشرقي وخويا ايمن سلطان، الله يواتيكم لبعضياتكم. وكما قال الشرقي الساروتي، قال لك خويا في الحرفة راه ماشي عدويا. الحمد لله. سيدي. سيدي. وجيت انا نشارككم هذا الحفل هذا وهذه الوجيبه هذه. والشرقي خويا الساروتي الله يكبر بك، انت اللي كتجمع الفنانة وكتجمع الناس كاملين. انا جد مسرور. وانا واحد القضية بغيت نقول، ما كنتش عارف بانك قديم بزاف مهيول. ويلي مروحك. ما هو راه قدام البقر السلطان. ويلي. انا ملي جينا عند السي الشرقي حنيف، بلاصة ديال الجودة والكرم، وتغدينا وضحكنا وبغينا نسمعوا التراث ديالنا ديال عبيدات رما. هما جاو الشباب كاملين اللي ديال عبيدات رما ولا الفرقة اللي مع السي الشرقي ولا الاخوان كاملين، يعني جايين على اساس باش نديروا واحد الجليسه مع بعضياتنا. اذا شفتوهم في شي فيديو بانهم ما لابسينش، حيت خاصك ضروري تكون لابس واحد اللباس التقليدي ديال الجلابه والبلغه والرزه وهذا. الناس اخرين غيقول لك عبيدات رما ماشي بحال هكذا، لا هذا راه غير حنا طلبناهم، انا والسي جواد. هذه غير بركة عائلية. فعلا. بيناتنا، وبركناها وطلبناهم وقلنا لهم يديروا لنا واحد الوجيبه. جينا تغدينا، تجمعت اللمه، بغينا نسمعوا شوية شوية ديال عبيدات الرما. يلا فرجه مباركة. هاد المجمع زين فيه فنانة. وفيه حباب وفيه مقدمين ديال الرما وفيه ممثلين كبار معنا اللي حضروا معنا. مرحبا بكم عندنا هنا في الزايدة الجيران ديال المرحوم بشير الله يرحمه. يا جيني يا جيني جناب. رميتي شربة بعرجوه نقيا وليلة تخلف. بلاش يا حبيبي بلاش. مع الجو سخون مطن الطريق لما سخن ما عادش. دابا غنسمعوا هذه الاغنية ديال الرحى. العادية. العادية الرحى. نسمعوا الله. زمان الرحى كانت الرحى العادية ياك. حط الرحى ودير العشاء وتنوض ما ترقدش، هذه التفل فطحن وتهلل الصباح إن شاء الصباح. الله. يا وليدي. وكتمون تاع الحصاده كانت تمون، كاين اللي كتمون 25 حصاد هذيك. الصح مع طحين الرحى. مع بالرحى كانت تمون 25 حصاد. اش كنا ديال الرحى؟ انا وانا انا. لله اليوم على هذه اللمة العائليه، والحمد لله اليوم لان تجمعنا وحنا اللي فرحانين بزاف بزاف. لقينا هذو وجوه الخير ولقينا هاد الناس اللي والدينا عاشوا معاهم. والله يعطيك صحتك السي الشرقي حنيف والناس ديال القبيلة كاملين ووليداتك وعائلتك. والله يحفظك السي ايمن سلطان، انت والوالد والوالدة والعائلة كاملين. فهذه هي اللمة الحقيقية ديال الخير. الله يتاويكم الخير وتبارك الله عليكم. وهذا هو اللي زوين ملي غنشوفوا خويا الشرقي وخويا ايمن. الله يحفظكم الله عليكم. ورجعتيني بالنبي الله والخلق.